كورونا هيدي كرونته يقبرني جمال ولا كرونا. ما حدا منهم بيسترجي يقرب على المطر وبلشوا يكبولك بملايين الدولارات كيلو سمك مالها قلب تشتك. وارتحنا من العالم وزيارات العالم. اي حرامي بيسترجي يفوت علينا؟ ما بقى فيك تقول لمرتك رايح عندي اوفر تايم شو ريتك حدي يا كورونا، لك تأغم لك تبوس لك تكبت لك تلت فيك لك بموت فيك بيغاروا منك وبعدكم بتبخوا لي اياها. لا كورونا تتهرب لك عملوا مثلي، انا بخلها سبراي، انا بحط لها ريحه حلوه تتيجي لعندي تتحبني لاني بحبها. يعني منيح اللي انوجد شيء اسمه كورونا. ليه مرعوبين؟ ليه خايفين؟ مش افضل تكون موجوده كورونا بلكي هالعالم توعى شوي؟ واولا انا اول وحده يعني المغتربين خسرانين من كورونا فكركم؟ ناطرينك تجي تنحطك شبينه ولا تاخذ مصريات ولك ارتاح منك ومن سحب المصاري مثل التوت وقاعد بالبيت وراكد ولا مرتك. هودي النسوان هودي ارتحنا منهم ومن الشوبينج تبعهم. سجلتها بتركيا، جبت التوزيع من لندن وهو مستحي بلبنان. يعني مين زعلان بوقفة المدارس؟ ومن ايجابيات الكورونا كان في انا بقبض نص اجار وجاري بيقبض اجار، انا بقبض باللبناني وهو بيقبض بالدولار. ما بقى في هلا شو في؟ انا بقبض نص اجار ولا هو بيقبض اجار، لا انا بقبض باللبناني ولا هو بيقبض بالدولار. وقت التهريب ارتحنا من بعض السواح. مش عارف يا كورونا انه المنيح بيحكوا بحقه. خض الدنيا حبيبتي كرونتي خض الدنيا. لك لو بدك غارتينا زبيدي وقطعوا لعندي تعال بحبك. مش عجبتكم كورونا؟ ايه والله لا فاجئكم. لك قبلني ايجابياتها. على رجال السياسه في مفاجآت شو عملت فيهم، على المغتربين على المقيمين بالاخص بلبنان بدعت وفظعت. اكيد قبل ما احكي عن ايجابيات كورونا لو اعتبرناها دواء، الدواء لها تاثيرات جانبيه. من تاثيراتها هي العالم اللي توفوا وهي الناس المريضه يلي بندعي لها بالشفاء واللي ماتوا بندعي لهم بالرحمه. هودي اللي ماتوا هن شهداء القضيه اللي نحن نجحنا فيها بمساعده اختنا العزيزه كورونا حبيبة قلبي. لك يا جماعة متنا وعشنا تنشوف لبنان مثل ما انه هلا فجأة هيك الله حل هالنعمة علينا نعمة كورونا وانحلت لنا الشاكل. أول شي خلينا نبلش بالزعماء. كانوا الزعماء يا لطيف كل ما يكون عنده ندوة برا بلش الضج الصحف والإعلام كله حط $1,000,000 وحط ربع مليون نص $1,000,000 عليه وعلى الحاشية تبعه وبالقطلات واشياء بنعرفها واشياء ما بنعرفها واشياء ما بنسترجي نحكيها. هلا قاعدين ببيوتهم بيرشفوا فزعانين ما حدا منهم بيسترجي يقرب على المطر. وفرنا على خزينة الدولة ملايين الدولارات صاروا يعملوا اجتماعات على الفيديو. يلا على القليل ما عادش بيضربوا بعضهم. ما كانوا مجالسين اخر فترة يقوموا يضربوا بعضهم. هيدا أول شغلة صعبة. ثاني شغلة كانوا بالأول يا معلم يقعدوا يعملوا لك خطاب ويجمعوا لك هالشباب وهالعالم ويجمعونا نحن اللي معترين حواليهم ويبلشوا فينا خطابات يعلمونا الوطنية كيف بتكون، كيف بنحارب الفساد، كيف مدري شو، كيف أنا بكون مواطن صالح. هلا يا معلمي إذا بده يحكي الكمامة بتمه، البزقة هلا اللي كان يكب علي صارت بترجع عليه حتى بالمعنى المجازي لانه فعلا انه كانوا عم يبزقوا علينا. الايجابيه الثالثه لرجال السياسه قبل ما ننتقل على كثير فئات من الشعب اللبناني، نسخن نموت نعيش نبكي نتظاهر اكثر ما نزل مليونين متظاهر ما شافونا ما سمعوا صوتنا. هلا حرام المواطن وبلشوا يكبوا لك بملايين الدولارات. هاي مش ايجابيه؟ مصرياتنا عم ترجع لنا لو شوي لو بحصة بتسند خابية. ليه؟ عم يشعروا معنا؟ لا لو بدكم تشعروا معنا يا مسؤولين كنتوا شعرتوا وقت كنا نازلين بالملايين عم نقلكم نقبروا زيحهم. كل القصة ما فيها عم يكبوا ملايين خايفين على حالهم، شافوا انه الدنيا رخيصة فزعانين على حالهم، عم بيقدموا مصاري لسببين، تيلتقى علاجات وأدوية سريعة تيحموا حالهم. ثاني سبب خايفين يواجهوا ربهم، بلشوا يريحوا نتفة صغيرة من ضميرهم. بس هالمحاية ما رح تمحي هالحبر كله. بفضل كورونا انه سكرنا البيت وارتحنا من العالم وبطلنا نستقبل حدا. ان شاء الله فكركم انه خسرنا. يا حرام شو معترين. لك تبقى تيجي المرة لعندك لعند مرتك تعرف شو تعمل؟ تروح ثاني يوم يمبارح حكيت عند الفلانية، لو بتشوفوا الغزال بالبيت، لو بتشوفوا الحيطان لونهم اسود، لو بتشوفوا الارض كيف هي مجويه، عامله حالها عندها خدام، لا هي بتشتغل ولا خدامه، يا عيب الشوم عليها.
انا عملت حالي عزمتنا على الغداء، روحوا شوفوا شو حطت لنا يا عيب الشوم عليها كيلو سمك مالها قلب، تشتري كل شيء عندها مصاري. هيدا الشيء انا ارتحت منه قبلكم من زمان، مرتاح من العالم اللي بتجي عندها مصلحه. انا مركب باب حديد بعيد 150 متر عن طريق بيتي من زمان وقبل كرونتي، قبل كورونا. بيجي واحد بده يجي مينك يا خيي شو بدك؟ حبيبك وصاحبك وكنت مارق والله قلت بحول بشرب فنجان عيا فنجان. بلش من الاخر، قلي شو بدك حبيبي، يا بقول لك بخدمك يا لا بلا هالمقدمات. ما فيش داعي تعمل حجه لا فنجان قهوه ولا بغيره. العالم تغيرت، المجتمع تغير، ما حدا بيزور حدا لانه بحبه، جايين ننمر على بعضنا. ارتحنا من رب التنمير وارتحنا من العالم وزيارات العالم. صرتوا مثل هلا انتم يا جماعه. يا جماعه الكورونا لازم نعمل لها تمثال. لك مين كان عايش بلبنان اخر فتره غير الحرامي؟ كانوا عايشين الحراميه، نحن قاعدين عم نركض على شغلنا نبق الدم تنطلع القرش وهن يلا هيدا يفوت من الشباك ويفوت من التاقه. هلا كل العالم ببيوتها، اي حرامي بيسترجي يفوت علينا وما بدكم اياه نموت فيها موت للكورونا والله نجيبها ضرة، نجيبها ضرة حطينا زبيدي. بعدين يا محتال ما بقى فيك تقول لمرتك رايح عندي اوفر تايم وعندي شغل فوق الوقت وتروح تركض ورا صاحبتك وتروح تخون مرتك تركض وراها من البحر للشاليات للحراش مدري وين. هلا تنية مثل التوت وقاعد بالبيت وراكد ولا مرتك، من المطبخ للحمام لأوضة النوم للصالون للسفرة وأحلاك ماشي وراها. ويا حبيبتي وحبيبتي وحبيبتي وحبيبتي. اوكي عندكم كمان من فوائد كورونا المهم كتير هي هود النسوان تبع الشوبينج او تبع البرستيج. جايين من كم مدينه ما بدنا نسميها انتم بتعرفوها. هو يا معلمه بتجي هيك بتخبر رفيقتها بتقول لها اشتريت لك من الشاي امبارح دفعت حق 20,000 دولار. اجى البياع بده يسيرني بده يعطيني اياها ب 15,000. قلت له شو بدك تجرسني انت؟ وانا بحط راسي انا بين الناس اذا فكروني اني انا لابسه من الشاي تقليد مش الاصليه شو بعرفهم العالم. لك حل عني بقى، لك هيدا 20,000 هيدا 30,000 وحل عني شو عملتي؟ جينا نوفر عليكي. هودي النسوان هودي ارتحنا منهم ومن الشوبينج تبعهم، قاعدين بيعملوا شوبينج من اوضه الاوضه. عريتينا زبيدي حطت صوره انا عم قزر هالايام، فجأت انا وانا عم تقزر من الدار للصالون للمطبخ ما بعرف شو. تحية لإلك كتير اشتقت لك والايام مفرقتنا. هيدا بدي اخبره للناس هالشي، بس هلا مش وقت احكي اكثر من هيك، بنحكي بعدين تفاصيل اكثر. اشتقت لك واشتقت لاولادي تاج وذهب وكنز. خلينا نضل بموضوعنا. تنهدت اكيد ومطرح مش بعيد ابدا عن موضوعنا. بدي انصحكم تحضروا فيديو لتينا زبيدي التقيت معي بهالفكره لانه نحن بنفكر مثل بعضنا ولكن هي راحت على مطرح تاني جميل جدا. بدي اسمعكم بس هالجمله وحسابها عم يمرق من تحت، يا ريت كمان تحضروا هذا الفيديو عندها. يعني منيح اللي انوجد شيء اسمه كورونا، ليه مرعوبين؟ ليه خايفين؟ مش افضل تكون موجوده كورونا بلكي هالعالم توعى شوي؟ واولا انا اول وحده يعني. هلا عندكم خبريه بتشبه خبريه الشوبينج، خبريه المطربين، وهون مطرب بالذات يمكن اكثر من غيره بس يكون عامل فيديو كليب. هلا وين عم يعمل فيديو كليبات؟ اجت الدوله لقطتهم برقابيه وسحبتهم. هيدا المطربين كمان المطربين التفشيخ، كم واحد منهم وواحد بالذات بتجي بتقول خبرني عن غنيتك الجديده. والله انا غنيتي سجلتها بتركيا، جبت التوزيع من لندن، جبت مخرج من امريكا وعملنا الاضاءه باستراليا وجبنا ما بعرف شو من لبنان وبقول لبنان وهو مستحي بلبنان يعني وطياره من كذا. لك يا حبيبي لك روح فنص على غيرنا. غنيتك حلوه بتنجح مش حلوه ما بتنجح. انت ومصرياتك وكل اللي عم تقدم رح ينجحوا لك غنيتك اكثر من غنيه شاكوش او ما بعرف شو اسمه تبع مصر. شو عمل حبيبي؟ نزل غنية على الصور حبتها العالم جاب ميات الملايين. روح انت ومصرياتك. حاجة تفنص علينا بقى بمصرياتك. هودي مصرياتنا حبيبي، انت جايبها من الحفلات، حفلات الشعب دفعوا لك، العالم دفعوا لك. ما تشوف حالك على العالم اللي عطيتك مصاري، هن بيشوفوا حالهم عليك. لك مرتاحين مع الكورونا، مرتاحين. لك اقبرني جميل لك تعال لو بدك تعديني تعال اخبرني تعال بدي بوفك. هلا هالمدارس وقفت، خبروني مين زعلان بوقفة المدارس؟ انتوا خبروني مين؟ المديرة مع احترامي لبعض المعلمات اللي هن بيرتقوا لمرتبة انه هن
مربيين، المعلمة يلي حاطة اجر على اجر ببيتها وقعدت تشرب القهوة كانت تشربها بالمدرسة وتقبض وهي ببيتها، مين الضرر يعني؟ ولا الام يلي هي حرام كانت 4 ساعات تعلم ولادها بعد الظهر وقبل ما يطلع الضوء توعى وبدها تلبسها وبدها تعمل شعر بنتها وبدها تعمير وبدها تلف لهم وبدها تلبسها المريول وبدها تنطر الاوتوكار. هلا لك يلا جعان نقبر فوت على المطبخ لف لا انا مجبوره فيك هيك مرتاحه الام مرتاحه. مين البي؟ شو بدكم ريحه اكثر من هيك؟ ايوه احلى دخلكم قعدت اولاده بالبيت ولا دق له المسار المديره بونجور مسيو اذا بكره ما جيت تدفعي تعال خذ اولادك ما رح يكفوا السنه الدرا. هيدا خسران والاوتوكار ومع اوتوكار وخلص الشهر وطلعت فيه على حق الاوتوكار وفي رحله زياده وفي نشاط وفي كذا وفي البي زعلان. او التلاميذ وقت بتخيلوا بتقول بتلعب عم تتعلم شو بيقول لك؟ تلاميذ زعلانين قاعدين ببيتهم. ومن ايجابيات الكورونا التي لا تتمن الموضوع الصحي، الموضوع الصحي مش بس مثل ما فكرتوا انه يعني عم بقعد بالبيت عم بحمي حالي من الفيروس، لا في موضوع اهم بكثير. اليوم يا مدام ابنك بيجي من السوق جاي مبسوط بطنه قدامه شو بك؟ والله يا عمي فتحوا مطعم جديد لو بتشوف عملت سندويشه لو بتشوف شو طيبة. انت بتعرف ليش طيبة؟ لانه كل شيء بضر طيب. روح شوف شو حاطين لك فيها ملح وسكر وزبدة وسمنة وزيت، هودي يا حبيبي اللي بضره، هودي اللي مبسوط انت وعم تقول طيبة. روح اعمل فحوصات وخبرنا شو بيطلع بفحوصاتك انت واكل السوق. على القليل العيلة رجعت تجتمع على فرد طاولة ياكلوا مع بعضهم. على القليل شو عم ياكلوا؟ عم نقشر التوم وعم نكدش البصلة والماما عم تعمل لنا صحن التبولة وعم نقعد ناكل. هيدا الاكل اللي قوي قلبك وساعتها قول طيبه. هيدا الاكل الطيب الصح المفيد مش على حساب صحتنا. وبتقولوا لي ما بدي اعشق للكورونا؟ لك زمطنا بريشنا بقشها ولكننا نحلم فيها. هلا على صعيد اقتصاد انتم فكركم انه انضرينا يعني؟ لا يا حبيبي تعالوا لكم في شغله انتم مفكرينها سلبيه. هلا كورونا بدها تضرنا، ما لقيتوا غير كورونا تضرنا انه ما حدا عم يشتغل. هيدي شغله كثير منيحه لانه قبل كورونا بنتفه صغيره شو كان عامل فينا الوضع الاقتصادي؟ كان في انا بقبض نص اجار وجاري بيقبض اجار، انا بقبض باللبناني وهو بيقبض بالدولار. ما بقى في هلا شو في؟ لا انا بقبض نص اجار ولا هو بيقبض اجار، لا انا بقبض باللبناني ولا هو بيقبض بالدولار. صرنا مثل بعضنا كلنا. في احلى من العدل والعداله، سوينا كلياتنا على مشي. يعني بمعنى اوضح كلياتنا متفقين انه المصاري بتوجع الراس. راحوا المسؤولين بفضل كورونا اللي هون بكورونا وراحوا صاروا يغلوا الدولار، حرقوا الليره اللبنانيه وبطل معنا مصاري. مش بعدنا عم نقول المصاري وجعت راس؟ ارتحنا من المصاري يعني ارتحنا من وجع الراس. خلينا نحكي عن التهريب. وقف التهريب وتعالوا لكم وين فوائده؟ ليش وقف التهريب؟ هن ما وقفوا التهريب حبا فينا، كانوا وقفوا من زمان وحبا فينا. وقف التهريب خايفين يفوت شي واحد معه كورونا ويعطي لهم اولادهم. يعني هالمره بيقول المطر حجه الورد نسقيت العلايقه. لا يا حبيبي، نحن الشعب هو الورده وهن العلايقه. هالمره على حجه العلايقه نسقيت الورده. على كل نحن لكم كيف التهريب استفدنا فيه. كان بالاول يجي بضاعه مهربه ويبلش المزارع اللبناني بطرابلس وبالبقاع وبالجنوب يبلشوا يصرخوا يبكوا حقهم ويكبوا البندوره ويكبوا البطاطا ويكبوا ويقولوا مش عم توفي معنا وفاتت بضاعه تهريب. هلا الزراعه اللبنانيه ما بقى في تهريب قبالها، انحمى المزارع، ما انحمى الصناعي كمان. كان بالاول توصل باخره توقف تهريب، توصل طياره تهريب وتجي على البضاعه وينضربوا وتنضرب بضاعتهم ويبيعوا بالارض ويخسروا. هلا الصناعه اللبنانيه ما في منافس لها. شغله ثالثه كمان الادويه مثلا، بالاول كانت تجي الدواء هيدي التهريب هيدي خلصه مدتها وهيدي مزوره ومدري شو وتطلع يا معلم براس المريض. هلا الصيدليه ما بقى فيها غير الدواء الشرعي والصناعه محميه والمزارع يا معلم لا بقى يكب البندوره ولا بقى يكب البطاطا. كان احلى من هيك. وعم تحكوا بحق كورونا. عندكم المغتربين، يعني المغتربين خسرانين من كورونا فكركم؟ لو ارتاحوا منا ومن تقل دمنا يبقى يجي المغترب على لبنان نركض ناخذ له فرق الدبكه على المطار ونرقص له وننط ونعمل ينبسط قد الدنيا. اول ما يوصل على بيوتنا هيدا نقول له عنا قصه هذا الصبي ضل علينا شهرين، هيدا نقول له
والله كنا عم نعمر ضل فيها السقوفية ما عاد قدرنا كفيناها. هيدا نقول له سيارة، هيدا نقول له عربية بعد علينا قسط منها، وهيدا نقول له بدنا نجوز الصور نحن بنحبك، نعطينك تجي تنحطك شبينو، تحطوا شبينو ولا تاخذ مصريات ولك ارتاح منك ومن سحب المصاري. المغترب زعلان من كورونا رايحته من هيك مشوار عم بيجي ويرجع منفض لهونيك عفايقة بين هلالين. إذا مش عم تسمعوا الصوت منيح عم تحسوه بعيد أو غميق لأني أنا مش بلبنان. بعدين بخبركم ظروفنا، تينا زبيدي وولادي ببلد وأنا ببلد. هيدا فيديو بعدين بنعمله ونحكي كل شيء. خلينا هلا كنا عم نحكي عن موضوع المغترب يلي ارتاح منا بفضل كورونا. نحن كمان ارتحنا من بعض السواح اللي بيجوا على لبنان. طبعا ما عم بحكي عن السايح المحترم حاله يلي بيجي يروح على مغارة شعيتا والمعالم السياحية وينزل على البحر ويطلع على الثلج ويروح يزور المسجد ويزور الكنيسة. أنا عم بحكي عن السائح اللي منه محترم حاله يلي مفكر إنه لبنان كباريه لإله. بدي أقول له فشرت برقبتك ولا حقير، احترم حالك ولا صرمية. هيدا لبنان بلد القديسين، لبنان بلد التعايش، بلد الإنجيل والقرآن. إذا طلعت لك شي بنت هيك أو هيك هيدي بتمثل نفسها. بالنتيجة لبنان هو مجتمع وإلا ما يلتقى 1%. من هيك نحن ارتحنا منك وروح بدك تفلت، روح شوف خياتك جيبوا لك رفقاتهم بيكونوا رفقاتهم مثلهم، روح عند امك تجيب لك جارتها. ما بتقرب علينا الا وانت حاطط راسك بالارض. وانا اذا عم بشكر كورونا ريحتنا منك. صدقوني اذا بدي اعد كل ايجابيات كورونا كرونتي تقبرني كرونتي ما عاد بخلص. لك يا خيي تعال اقول لك يبقى الشاب شايفينه عند الدنيا رايح بنص الليل وتفزع وتصرخ امه، وانك رايح بالليل بيطلع لك واحد بشلحك بتعمل حادث بسكرتك. اليوم ما بقى فيه طلع له واحد وشلحه لانه هو مش عم يمرق. ما بقى فيه عبى بنزين برصاص ما برصاص ولوثنا البيئة. ما بقى فيه مطاعم ومحلات ومدري شو وعم بكبوا زبالتهم والدولة مش عم تشيل الزبالة والتلوث عم يجي ويفوت بصدرنا ويعمل لنا امراض. لك شو بدكم احسن من هيك؟ لك ما بقى في حوادث. تقرير اليوم التقرير الامني كل يوم وقع في 24 ساعة الاخيرة وقتيلين و15 جريح و20 جريح. لك شو قتيلين؟ لك شباب لك هودي عملنا بالمستقبل. لك حلقة نية عم بيموت شخص عجوز ولا مريض اصلا ولا عنده اشتراكات الله يرحمه يا رب، ومن كل قلبنا عم نقول الله يرحمه. عم بيخلص عبين شبان 3 من الحوادث. بقى الله يبعث لنا اكيد مش كورونا ولا ماتيلاتها، الله يبعث لنا زعيم من هالشعب بيشبهنا وبنشبهه، وكل هالايجابيات يلي جابتهم كورونا بيجيبهم هو. لأنه نحن شعب بيستاهل، شعب بيحب الحياة، شعب بيتحمل مسؤولية، نجح بكل دول العالم. أقل شيء أعطونا مجال ننجح ببلادنا، ننجح ببيوتنا. عقبال ما الله يجمعني فيكم. وهلا إذا كنت رح أقلكم كان معكم أنيس زبيدي. عقبال ما أرجع مثل ما كنت أقلكم قبل وتكون معي تينا وأقلكم كان معكم تينا وأنيس زبيدي. ويرجع الله يردني على لبنان ويردني على البلاد الموجودة فيها تينا، لأنه هلأ كل واحد موجود مطرح. انتو بلبنان، أنا بتركيا، تينا زبيدي بأوروبا. الله يجمعنا كلياتنا. بحبكم كتير والله يبعد كورونا وكل شي وحش ويبعث لنا الإيجابية ويبعث لنا الوردة من دون شوكاتها.